النهار 25 في رمضان، بقات 5 ايام ويسالي رمضان. اليوم غادي نطلعوا لهاد البلاصه سميتها الجرف. من هنا غنبداو الطريق. لحد الان مازال الطريق عاديه، خاصنا نوصلوا للراس ديال داك الحجره. بدات كتصعب القضيه وخدمت يديا. لحد الان ضربنا النص ديال الطريق وجلست كنرتاح شويه. الطلعه اللي غادي نديرو دابا ماشي عاديه. فهاد الطريق لا طحتي ما غيهبطوش لعندك. شوفوا الطريق اللي دايز منا كي دايره. هنايا هبط نصور واحد الفيديو، الا بغيتو تشوفوا غتلقاوها قبل من هذا. هنايا راجع باش نكملوا الطريق. الا ما زيرتيش راسك ولا يسحب لك راسك فشي حلمه وتنقز، راه غادي ياكلوا عليك كسكسو في هذا رمضان. اخيرا وصلنا للقمه ديال الجبل وجلست كنشوف في هذا المنظر هذا. بقات شي ساعه للمغرب عاد هبطت في حالي. وصلت للدار وهي تودنت. تشاو تشاو.